صباح النور. كيفك؟ كيفكم يا عم؟ ان شاء الله منيح. الحمد لله، انت كيف؟ اخبار وصغار؟ روعة. الاهل الحمد كيفكم لله. منيح؟ كيفك انت؟ يا كريم. ولع الفرن. هاي المولد بنعملها دور، بتعملها انا وياها بالسعادة يعني اثنين. شايفة؟ نعمل كشك، نعمل مربيات، نعمل رب الحارة، نعمل كبس الحارة، مظاهر ومورد، دبس رمان، دبس حصرم، زعتر، سماء، زهرات، حشيش، كلها برية يعني. فيه بقى كتير فعلا بنبيع من صار بياكلوا بيجربوا يعني. اللي بياكل أول مرة بيرجع تاني مرة وثالث مرة بياكل. كل ما إجوا عنده بده ياكل. ايش الحال مع هالأيام هاي اللي نحن فيها؟ من الحال عم بيجي في ناس. فعلا من ناحية في ناس بيجوا أنطوني لعنا. تنكة البنزين 250,000 ليرة. تيطلع لعندك الكور ويقول لي أنطوني شفته عامل فيديو وجينا لحد هيك ما نقول شيء ويدفع 250,000 ليرة حب بنزين بس. فعلا شيء مهم كتير صدقني. قديش بنبسط العيال اللي بيجوا عنا انه حاطط 250,000 ليرة بنزين تيجي عندك الكور ياكل ما نقول شيء. كتير مهمة صدقني. مش انه نحن صفينا مع العالم، مش مصلحة، مش زبونات، مش تجارة. بيجوا لعنا هون بس يصيروا وصلنا لعندك الكور خلص رحنا. يعني وصلوا على البيت. أنا القطة كنت صغير صارت 58. صار في إجرام كتير بس ما كان في إعلام يغطي اللي عم بيصير يعني. ما كنت مثل اليوم. اليوم تشعبت السياسة، ما بدنا نحكي السياسة بس عم نحكي الوضع اللي نحن فيه. ما كنت مثل اليوم كان في تنافس سياسي مثلا بطيء، مش مثل عشت 58. 58 كانت كتير صعبة. صار في دمار على ساحة البلد كتير. بس ما في تلفزيون يغطي كان ولا في إعلام يغطي أو شو ما حد يعرف هي. ما حد يعرف هي أبدا. كتير راح قلت له بس ما كانوا يحكوا عنه لأنه ما حد بيعرف، ما حد بيشوف يعني إذا إله راح 5 قتلة يكون راح 100. أما اليوم الحرب العشناها 75 أنا عشتها من أولها وأنا حضرت السبت الأسود. كنت ببيروت أنا وخيي وخلصتها بأعجوبة يعني. فعلا شيء إجرام يعني. صار في إجرام بحرب الخنصبين كتير يعني. كان في إعلام يغطي بس مش كل شيء يغطوه. مش كل شيء يغطوه، مش مثل اليوم. اليوم بلحظة زي ما شو بتلاقي الخبر انتشر وين ما كان. وين ما كان فتنا بقطعات خبز، بقطعات بنزين، بكل شيء كل شيء يعني اسمه. بس كان في مصاري بالوقت. ليش كان في مصاري؟ كانت بتعرف الأحزاب عندهم مسلحين وبيقبضوا معاشات. والمسلح اليوم اللي حط روحه على كفه من أي طرف ما بده يجمع مصاري، بده يعيش وينبسط، يصرف مصياته بالشارع. البور نحكي عنه. إذا بدك. البور كله مليارات الدولارات ضاع ترانزيت كله. انضرب البور وفلت العالم. هيدي كمان
خليت الوضع الاقتصادي بالبلد يرتاح. ما تشوف الا سبة ويسكي 200 300 صندوق على الاستراد او على الطريق، اي طريق فوت تلاقي ويسكي مسطب ببير شو ما أي كان. سنة؟ ايه أي سنة؟ هيدي ما بين 75 و 80 يعني. خبرنا عن الليرة، حضرتها قديش كانت؟ كم قرش وكم ليرة وكيف صارت وكيف وصلت؟ الليرة اللبنانية كانت أقوى عملة بالعالم، أقوى من الدولار. كان أجار فاعل نص ليرة. أنا عفيري أنا. أجار فاعل نص ليرة كان. يعلم عائلته ويطعميهم ويعيشهم ويمون بيته ويفضل مصاري معه يعمل أوضة. نص ليرة شفت يعني. بعدين صارت ليرتين. كمان كان معلم عمار ياخد 5 ليرات. نحيط ينحت نحيط 5 ليرات جميلته. والشغيل معه 3 ليرات يحمل له حجار على ظهره يحط له على الأسنان. كان في مصاري يعني إلى قيمة كان مش مثل اليوم. الليرة الذهب بيقولوا له أنا ما لحقتها يعني بس بيخبروا جدودنا. العسملية 5 ليرات ونص لبناني. شوف إذا قيمة العملة اللبنانية كان 5 عملة عسملية الدور هاي كبيرة مش مثل هاي الليرة الصغيرة اليوم. يعمل 5 ليرات ونص لبناني. كانوا يشتغلوا يجمعوا من شغله يجمعوا. تعرف كانوا يجمعوا. ما كان في شيء ياكل المصاري مثل اليوم. اليوم التكنولوجيا والعيشة والفخمة وكل شيء عم تاكل مصاري. كل بيت فيه 4 5 سلولات 4 5 سيارات. في الانترنت في الديش في كل شيء يعني. اليوم صار في مثلا ما كان في برادات ما كان في غسالات ما كان في كل هيدي على الطبيعة. المرة تصل على داير تشعل برا ما كان في غاز يستهلكوه. الناس تشتي على الحطب تخبز على الحطب تطبخ على الحطب. من زمان كان يفضل معهم مصاري. كانت المونة تطلع من عندهم كلهم. يزرعوا بزروب بسوريا حمص بندورة كل شيء خضرة يتمونوا للشتاء منها. هذه اجت طنطلار شيء اجت لور نحن كمان فوتها فوتها شيء اللي كم بدك فوتها. بديش هو عم بيحكي بديش احكي. لا مش عم نحكي شيء فوتها. بالاذن هيدي تساعدهم يربوا قرقرين 3 بالبيت يقورموهم. ما كان في بلودات يعني يذبحوا القرق بالموسم او القرق يذبح يقورموه ويصيروا ياكلوا دهن يطبخوا دهن يقرموا دهن يعملوا دبس. كانوا يطبخوا تين حطباتوا من عندهم. يعني ما كان في مجال للمصاري تنصرف. والمدارس قليلة كان يعني يروحوا على المدرسة اللي فيه يقدروا يروحوا على المدرسة يعني. بقى كان يجمع مصاري يعمل كل مصاري معه 5 ليرات ونص لبناني مش عايزه يشتري ليرة ذهب يحطها بقى بالفخارة الصغيرة ويبحث جورة بالزاوية ويطلع. خبرنا عن حياة الجبل بالشتاء، كيف كانت العيال تعيش مع بعضها والمحبة حياة الجبل حلو في أجمل منها. يا ريت بترجع الناس عليها يا ريت يا ريت. أنا فوق أنا بيتنا تراب كان بيت قديم عقد كبير وبيت بس كنت فيها قليل فيها ما في بطون كان كليا الأول كان في قرميد. أيام الشتاء بقى الدنيا بالثلج تعمل متر ثلج. بيقعدوا الناس كلها بالبيوت الصبح الساعة 9 على الشباك بشوفوا زلمة طلع على السطح تلاقي 25 واحد ركضوا دغري بالزحف تبع الثلج على السطح وينقلوا من سطح لسطح يجرفوا وين ليش تحضر من سطح لسطح وممنوع يفل. بده يضيفون معكم دبس وصفوف بدبس وقمح مسلوق ودبس وعرف شيء ممنوع. يتجمعوا على شيء. أنا فوق عندنا بالبيت كبير كان 8 والشتاء يتجمعوا عنا. بيي كان عنده بوصلة على طريق مسكنته وبحبوه كتير يخدموا الناس كتير يخدموا أغراضهم يجيبوا أغراضهم. ما يروح بطل يصيروا عنده كل ليلة 40 50 شخص. تيجي أمي تعمل صفوف دبس باللكن طحين بساعة 25 كيلو طحين هاي. تصير هي تمد بها السوير نحن نصير نخبز يلا ونقطع ونحط بالصول والناس تاكل ويقعدوا يحكوا حياة
يحكوا حكاية عنتر والزير. بقى بذكر ليلة هي حلوة كتير. كان خويلي كمان من الجنة الله يرحمهم كلهم، يرحم كل راحوا. صارت الساعة 1 عم يقروا من واحد لواحد، يقرا يرتاح واحد يقرا ونزت الإبرة في السمارة يقعدوا. وصلوا لمطرح أسر كمشوا عنتر ابن شداد وأسروا وحبسوه. ناقص اللي عم بيحكي بيقول له خيلي ما راح نفل إلا ما يطلع عنتر من الحبس، بتكفل قرلي. شوف كانت حلوة فعلا، في براءة في نوايا، مش مثل اليوم. مثل اليوم إذا واحد صرخ بوشي بالبيت جاره بسكر بشباك، ثم يسبق لك يسلك. راحت الإنسانية، فقدت الإنسانية، بقيت الرحمة. ما عم نشوف، ما نحكي سياسي، بس ما عم نشوف يعني مصالح شخصية بالبلد. دمروا لبنان، دمروا الشعب اللبناني، عم بهجروه. أنا بعتبر لبنان بالنسبة لعدد سكان ولحجم صغير على الكرة الأرضية، أكبر دولة بالكرة الأرضية مصدرة شباب مثقفة وصبايا على دول العالم. وإذا بتفتش بتلاقي دول العالم كلها وين في مركز السياسي فيها لبنانية. وين رايحين اللبنانية بعد؟ وين؟ تيصفوا خدم وحاشم برا، عم بيستغلونا طاقات، عم بيستغلونا، عم بيصير اللبناني جاهز طبيب أو غيره، عم بيستغلوه. أنت بدنا اليوم اللبنانية هلا الكبار بالعمر ما بقى في مجال يعني، بس هالشباب أنتم اليوم ما يلحقوا حالي، يلحقوا بس مصالحهم الوطنية الشخصية. فعلا كثير مؤسف اللي عم بيصير، اللي عم نشوفه يعني. والشعب صاير عنده إجرام يعني. شو حقها هيدي 50,000 بدك خدها بدك ما تاخدها، وهي حقها 10 بدك خدها بدك ما تاخدها. هاي اللي عم بيصير اليوم. الوضع اللي وصلنا له كثير مؤسف كثير. طاقة البنزين 250,000 ليرة، ما في بديل، ما في بديل. أدية الغاز امبارح لتر غاز 13 كيلو دفعت حقهم 870,000 ليرة، بتهديني نهار ونص. أنا بتوقع كل الأفران، كل الأفران يعني بتقول من رابي وطالع بتسكر، كلهم بيسكروا، كلهم هو بياخدوا على الساعة وعلى الطلوع، كلهم بيسكروا. لا شو اللي طايلة أنية الغاز 35 كيلو، ما فيها 35 كيلو. أنا بحكي ما بخاف من حدا. حقها 870,000. شو بده يشتغل؟ بتهدي 4 أيام من شقة حالة 4 أيام 5 أيام، بده كل يوم 200 درع غاز يعني. نعمل جيبهم كيف بكفي؟ ما في كفي. متأخذنا نحن هون عم نحصر الشغل مع شوي عم نحصروا على بعضه، مثل ما بيقولوا عم بيعصوا على بعضه عشان ما يضل مدردر هون ها. وكل الناس صاروا يعرفوا انه كريكور بيفتح جمعة سبت وحد، تلاقيهم بيجوا بكبوا كب داير. أنية الغاز هاي حقها 205,000 ليرة، عم بتهديني نهار ونص. يعني بدي بحضور 190,000 ليرة غاز كل يوم. طيب شو بدي يكون ربحي أنا لحتى؟ بس خدت قرار أنا ودور إنه راح نضل نشتغل، شو ما بربح ما بربح، بس ما يكون في خسارة، بس نضل نتسلى ونعيش مع الناس اللي بيجوا لعنا كل يوم. ويرجع بقى أنطوني كمان بيجي لعنا كمان. أنطوني نحن زعلانين منه كثير. ليش بزعل؟ زعلانين منه لأنه له زمان شعلان. يا الله يا الله. حبكم كثير. ونحن بنحبك كمان، لما بنحبك بنزعل منك. يا الله يا الله. بس صدقني ما يكونوش صدقني الناس اللي بيجوا هذيك اليوم جاي الناس من عكار من هونيك. يعني نحن شفناك انت وانطوني وجاي من عكار هون، كم تاكيت بنزين؟ بدنا نحن من المطرح جايين لهون تانكتين ونص بنزين. يعني تانكتين ب 600,000 ليرة بنزين. شايف كريكور وانطوني على التلفزيون سامشو. حلوة محبة الناس. إيه. محبة الناس لك حلوة كثير. صار بيقولوا لي ليش الناس بحبوك؟ قلت له لأنه نحن بنحبهم كمان. لأنه نحن بنشتغل بصدق مع الناس يعني. ما عندنا نوايا إنه مثلا أنا إذا مصحى مع أنطوني الحقيقة بحبه بس المصحى. لا لا لا، هيدي أنا ما عندي منها. أنا بقول لهم ما حدا يقول زبونات قدامي، كلمة زبون ما بتعني لي، ما إلها طعمة، مش حلوة. بس صار في خبز وملح نحن وهالناس، صار في خبز وملح، صار في سلع مثل ما بيقولوا سلع الدم بالملح.
ونحن والعالم اخوه وخيال صدقني. وقليل عن هالكورونا، نحن البيت مفتوح، بيطلع مطبخ وحمامات وكل شيء، هن بيطلعوا بيعملوا قهوه شاي نسكافيه كلهم ما نطلع عنهم ابدا. واكثر من هيك بتلاقي النسوان مثلا بياخذوا سنة الشاي او القهوه بيطلعوا هن بجلوا نجيل وكل شيء وبيحطوهم مطيعات يعني. صار في انطوني يا عمي شيء اكسترا اوردينير يعني مش موجود باي فرن باي مصلحه. الصراحه اللي عندنا احنا والعيال نحن كله صدقني كله. يوم الاحد اجاني ناس من البيع الغربي بيت القدري بغزارة فيك من جماعة معه عنده 4 بنات صبايا خلي ولادي. وقف عم قال له فوتي هيدا عمك ركوات فوتي قال هيدا عمك ركوات إلى سنة أنت إلى سنة. قلت له خدنا لعندك ركوات خدنا لعندك إيش إنه شوف قال لي أنا ما بحضر تلفزيون. هن بيحضر تلفزيون عشية أنا بروح بقعد بالصالون وبقعد على الانستغرام على اليوتيوب بحضر افلام كريكورو وانطوني. قال لي ساعتين 3 النسوان برمانة بطلع الوقت بنزهق بالله بنقعد نحضر الافلام تبع انطوني وكريكورو. شوف بعدش المصلحة مصلحة تجارية عندي أنا، صفت صلة بين الناس والأهل صدقني. وحلو هيك انه واحد بياخذ معه شيء من الدنيا فاضية. يا ريت الناس كلها تفهم انه نحن مثل ما بنجي عند زيارة عند كريكور تناكل منقوشة لقمة ونشم وهيك وبدنا نعمل على بيتنا ونحن كمان زيارة بدري ونفهم هونيك بيتنا مش هون. بقى يا ريت الناس تفهم، يا ريت حكامنا بيفهموا. ما بدنا نفوت بالامور البركة اللي وصلنا لها وبرجع بقول أنا الحق على الشعب. حق على الشعب كلنا يعني كلنا كله يعني كله. اليوم الأزمة الاقتصادية والجوع والتعطيل والفحش بالغلاء منه مسيحي ومسلم ومنه حزبي. ربنا قال بيخلق بيشق شمسه على الأشرار وعلى الأخيار. مش معناته إنه هذا آدم بياخذ شمس هذاك بياخذ العتمة. وقت بتزبط الطريق بلد عم بسكن كل الناس تمشي عليها. بدك تروح بدك مصلحة هالبلد بدنا يعملوها. مصلحة البلد ما بد. بتموت الناس، في ناس الغربية بيموتوا بعيش ياخذوا تذكرة هوية لبنانية. نحن بنروح من هون مثل الشحرية مثل عاي دولة ناخذ شو الجنسية. وشو بدك فيه ما انت لبناني وجنسيتك بهاك روح اشتغل ما بدك اياه بس خليك لبناني. مؤسف شيء مؤسف فعلا اللي عم نعيشه يعني. انه اليوم وقت بنحكي نحن عم نحكي من وجعنا يعني نحكي من وجعنا. الناس موجوعة كلها. شو بدك تهدي فكر الناس انت؟ هلا في شغله وحده مهديه البلد على اجريها بلبنان بعدها هي هالشباب والصبايا اللي عم يسافروا لبرا بيشتغلوا وبيبعتوا لاهلهم دولار. هذه مهديه البلد على اجريها. أم بدهم هيك أكلت بعض الناس بلبنان. شو البديل؟ ما في بديل. ما في بديل أبدا. تنكة المازوت صفت بحدود 270 280 ألف ليرة على سعر صرف الدولار ما بيقبض إلا الدولار. الجواب نحن بالجبل ما تأخذي من رابيو طالع كل الناس بتشعل مازوت حاطط. طول حطب السنديات حقه 4 ملايين. صنوبر حقه 3 ملايين. برميل المازوت 2,700,000 ليرة. اللي عنده ختشرية بالليل بالشتي بده يشعل بالليل والنهار. واللي عنده أطفال صغار بده يشعل بالليل والنهار. طيب منين بيجيب؟ منين بيجيب؟ شو بدكم بدخلوا؟ كل شي زاد بالأسعار وبس الأجور بعدها تحت الصفر. والأيمتى والوين رايحين؟ الوين رايحين؟ أنا بجيب زيت من دايما سمعين زيت زيتون كل شيء لي 20 سنة هون جارنا. تلفنت له عم بقول له في زيت السنة قال لي مين راح فيه ياكل زيت السنة؟ قلت له ليش يا أبو؟ قال لي 2,000,000 ليرة بتاكل زيت زيتون. 2,000,000 ليرة بتاكل زيت زيتون.
طيب هيك نبرم الحديث ونحكي عن اللبنان، عن الاكل اللبناني. يعني زيت الزيتون اذا تصدر لبرا بيجيب مصاري على لبنان. وخلينا نحكي عن تفاح بس كنت هلا الموسم. ما في شيء مبهدل بلبنان الا التفاح. العنب 17 18 ليرة العنب. الكرز ما نزل تحت ال 25 30,000، الدرق تحت 35,000 رجاج، ما نزل ابدا. الصندوق التفاح هلا ب 50,000 ليرة. لا تفاح جرود لبنان اللي هو بيتغنوا فيه تفاح لبنان، فعلا ما في أطيب من تفاح لبنان بالعالم كله ابدا. طيب ليش بده يكون بهالصفر؟ انه عم يسفروا لبرا. الحامض عم بيسفر، ليش غلي كل شيء هلا؟ الحامض بينخبوها بيبعتوا نضيف لبرا بيجيبوا دولار كاش، بعد طعمه زباله. البرتقال شرحوا، العنب شرحوا عم يسفروا لبرا. كل الفواكه البندوره 18 19 أبطيرة كيلو بندوره. لا عم يسفروها لبرا على الدول العربية، عم بيجيبوا دولار كاش. فاهم أنا مبنون من زيارة، بس ما كمان المواطن هون هذا شو اللي عنده عائلة إذا بده ياخذ بجمعة كيلو بندورة حق 18,000 ليرة، بتاخذ 4 5 بكفين كيلو بندورة، بكفين كيلو حامض. البطاطا ب 10,000 ليرة عم يسفروها عاد. مش ضد خلي الوزير يقوى، بس ما في طبقة كتير. الدولة لازم هيدي تدعمها، الدولة هون لازم تدعم، مش راح سحبة الدعم عن المحروقات وكل ما يتهرب لهون ولهون. ما نسألنا حدا. عم بيزيدوا بكل شيء. بكره واصلين ضايع جاي الفواتير الكهرباء والماء والتليفون كله بده يطير. راح يضل هيك. بكره بتشوف زلمه معه سياره حق 100,000 دولار موقفها على الطريق وفتح لها بيبه وفتحها فيها مين ياخذها؟ لانه تاكل بنزين ب 300,000. بتشوف تليفونات مكتوبه على الطريق وذكر كده. صار الوقت كلهم بده يحطوا عليه ضرائب، بدهم يجمعوا المال اللي سرقوه ثاني مره من الشعب. هلا هوفر حطينا من مجلس النواب على لبنان كله تمر. هوفر عم تشفط ما عم تخلي شيء. شو الزلمه بيطلع بيزعبر كل يوم 300,000 ليرة بنزين 10 ليرة بدهم يجيبوا. يعني عم بيعزلوا، عم بيحكي ما بخاف من حدا. اللي عطونا اياه زعمائنا ياخذوه، واللي عملوا لنا اياه وردوا لنا اياه. ما هن عم يسهلوا على كتاف الشعب. بأقل شيء مصلحة الشعب، بأقل شيء مصلحة الشعب. ما بيصير اللي عم بيصير حرام فعلا. حرام الشعب اللي بشرفه. انا بزعل. حرام الشعب اللبناني حول بيجي لك سفر ساعتين حط تانكتين بنزين اللي عندك ريكورد تاكل ما لقوش يقعد بس ترتاح. قديش هالنفسية الحلوة اللي بحب يعيش اللبناني، مش من بحب يعيش. ليش عم بيعملوا فينا هيك؟ ما بعرف ليش عم بذلونا هيك. وقف عم حط البنزين بالذنب صاحب المحطة. لا انا ما بلوم صاحب المحطة. صاحب المحطة اذا عنده 20,000 لتر بنزين وبيعهم على سعر 50,000 وثاني يوم صفي 800,000 بخرب بيته. بده رصيد تيعبيه وننزل. بس ليش بيزل 2000 3000 سيارة عصية عم حطها سامع شو تياخذ نص تاكس بنزين. بدكم ترفعوا الدعوات دفعوا فد مرة دفعة واحدة وعبوا السوق بنزين ومازوت ومحروقات وكل شيء، بس اعطوه بالمية بالشيء. هذا المعيشه اليوم 1,000,000 ليرة. في كتير ناس معيشهم 1,000,000 ليرة. شو الحد الأدنى 650,000 ليرة بلبنان. والله ما بيطعموا تيجي بيض قبر ما عندكم. مش حرام شيء. وهلا لا بدهم ياكلوا الاولاد. بكرت ما عم نحكي نحن. طيب قوم اعمل له نرجع كفي. حرام يضيعوا الاولاد. بحبك. شو قادرين نعمل؟ فهمت بس انه الاولاد عم ياكلوا. يلا او بهالفرم. ايه بار بس انطر انتبهت منه. يلا حد يسالي لك بيها. شو نعمل طيب؟ هلو
Hello, amigos. Va por la tunalla. يلا حضر لي البيضات شباب صدقني بدها تدمع عينك. نهار الأحد مش امبارح اللي قبله عاش قد ما بدك توصل مدام دنماركية وجوزة ومعه ولدة عمره 3 سنين. وصلت على الباب ما بتعرف تحكي عربي، حكيت هذه ترجمة في واحد ترجم. جاية ابن 3 سنين حامل كادو بإيده كيس. الابن جاي تيتعرف من الدنمارك على جده كريكور وجايب له كادو معه وفات الوالد هيك. انا قاعد عم بأيد غمرته هيك وعم بقول لك العيال خوجت العيال هيك ما فيش حد الا ما صبروا. بس لور ما كانش تقدر معك تصور عم بقول لك. جاي من الدنمارك شو صير؟ لحد يتعرف على جده كريكور بيحضر على التلفزيون يعني. ابن 3 سنين. يا الله على الرزاق يا الله. جدو كريكور حمل الإيجابية والعالم اللبناني بالعالم وعطى أمل للناس. يا ريت الكاميرا بتفرجيهم بتحسسهم ريحة العجينة، مش معقول شو طيبة. لو ايه بدك شقفة؟ انت شو عم بيه انت؟ شو بدك شقفة؟ شو؟ شو بدك بيبي عنكم؟ قل لي انا. تيجي أول ما يدور هيك. قل لي انا. شاورما؟ ايه لو تشوف شو بياكلوا عجينة عندنا. تيجي باي الثاني شو بياكلوا عجينة عينك كل واحد. بدي شقفة عجينة. اديني شقفة عجينة. تاكلوا سجق؟ لحم بعجين.
الجمال. قالوا نعم. هذا ايه 4 ونص. اهلا وسهلا اهلا وسهلا. Viele weiter. سلام الأحمر. شكرا الله كريم لنجد راحت.
طيب في جوز طيب عمري ما أعرف. هذه بيض أورما جبني أشوين، جبني جنبه مع بيض أشوين، زعتر بلدي مع جبن أشوين، لحم بعجين مع جبن أشوين، وجبن أشوين سادة مع زعتر أخضر. وين بدي أدو؟ يلا جيبها كراسة بعده. صوروا تعال يا عم تعال. يعطيك العافية يا أنطوني، إن شاء الله تضلك بالهمة ونشوفك بخير وما تطولوا علينا. وهيدا عسل للشتي. سنتين أسود.